كم مرة ظهرت لك رسالة الخطأ دي أو دي أو حتى دول وما كنتش عارف تشغل اللعبة أو البرنامج؟ قبل ما تنزل أي ملف من مواقع عشوائية وتعرض جهازك للخطر، لازم تعرف إن أغلب مشاكل DLL ليها حل بسيط جدا. في الفيديو ده هشرح لك سبب ظهور الخطأ وإزاي تصلحه خطوة بخطوة بطريقة صحيحة وآمنة، سواء في الألعاب أو البرامج على الويندوز. ويلا بينا نبدأ. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم مهاب في فيديو جديد من سلسلة شروحات اونلاين. النهارده هنشرح مشكلة بتقابل ناس كتير جدا، وانا كنت واحد من الناس دي. بكل بساطة المشكلة دي كانت بتظهر لي احيانا في العاب واحيانا تانية في برامج بدون اي سبب. فجأة اجي اشغل اللعبة او البرنامج ما يشتغلش ويجيب لي رسالة الخطأ اللي هتظهر دي. طب ايه سبب رسالة الخطأ دي، مع ان انت ممكن تبقى لسه منزل البرنامج او اللعبة ولعبتها بشكل طبيعي او فتحت البرنامج بشكل طبيعي وما حصلش اي حاجة ولا ظهرت لك رسالة الخطأ دي؟ فجأة لما قفلت وفتحت تاني بتجرب البرنامج او بتفتح اللعبة تاني لقيت الرسالة دي ظهرت لك. من اهم الاسباب اللي بتؤدي لظهور المشكلة دي بيكون برنامج انتي فيروس ايا كان هو ايه نسخته، او ويندوز ديفندر. الويندوز ديفندر بدون اي تدخل منك بيمسح الملف دوت اعتبارا او ظنا منه ان احيانا السوفت وير بيشوف ان هو تهديد على الجهاز او خطر عليه، فبيمسح لك الملف دوت وانت ما بتبقاش عارف انه اتمسح غير لما بتيجي تفتح البرنامج او اللعبه وبتتفاجئ ان البرنامج او اللعبه ما بيفتحوش وبيجيبوا رساله الخطا دي. سي مثلا انا عندي دلوقتي لعبه هنعمل عليها الاختبار، هي لعبه مافيا ذا اولد كانتري. هنيجي نفتح اللعبه هنلاقي ظهرت لنا الرساله اللي زي دي كده، في ملف ناقص اسمه noises.dll. ممكن يبقى نفس الملف ده ظهر عندك ان هو ناقص او باسماء كتير جدا، لان ملفات الDLL دي بتبقى اسمائها كتير جدا. ايا كان الملف اللي ظاهر او ناقص عندك سواء في البرنامج او اللعبه، بغض النظر عن نوع الملف نفسه او اسمه، نحل المشكله دي ازاي لو ظهرت لنا؟ هقول لك دلوقتي هنعمل ايه بالظبط. اول حاجه هنعملها هندخل على جوجل البحث، هنكتب اسم الملف ونكتب داونلود. هيظهر معانا اول موقع ده اسمه DLL.me، وفي موقع تاني مشهور برضو لكن احيانا الموقع التاني ما بيبقاش عليه الملفات دي فبتلاقيها في الموقع دوت، فالاتنين بيكملوا بعض. الموقع التاني برضو عشان تبقوا عارفينه هو اسمه DLL Files. تمام، كتبنا على جوجل اسم الملف، هننزل دلوقتي تحت هنلاقي كلمة داونلود، هندوس عليها. في هنا اسم الملف اهو، في نسخه لنظام ال 32 بت الاكس 86 دي بتبقى على انظمه قديمه شويه على حسب انت على نظام ايه. عشان تعرف نظام جهازك اكس 86 او اكس 64 هتلاقي هنا في اباوت ديفايس، هتنزل تحت شويه هتلاقي سيستم تايب مكتوب 64 بت. ال 64 بت ده بيبقى على الاكس 64، في ناس تانية على نظام 32 بيبقى الاكس 86. هنا هندوس ديتيلز. توضيح مهم يا جماعه، وانتوا بتحملوا الملف ممكن يظهر معاكم رساله ان الملف خطر على الجهاز او بيهدد امان الجهاز. حاجه زي دي ممكن تقابلها وانت بتحمل ملف، بس للتوضيح الملف ما بيبقاش فيه اي مشكله، الملف آمن بشكل 100% وانا فحصته بنفسي. هو بس الفكره ان الملف ما بيبقاش ليه توضيح كامل لوصف الملف من الموقع، علشان كده انت لما بتحمل الملف بيجي لك الرساله دي، لكن ده ما يعنيش خالص ان الملف غير امن على جهازك، لان ده ملف DLL، ملف سيستم ما فيهوش اي مشكله. الفكره بس ان هو ممكن يبقى باصدار قديم شويه، عشان كده بيجيب رساله الخطا دي. ستارت داونلود. انا اوريدي محمل الملف، هنفتح مع بعض الملف معاكم. الملف اهو، هنخش على الفولدر بتاع اللعبه او البرنامج اللي ضايع منه الملف. مثال هنا في لعبه مافيا، هندوس كليك يمين اوبن فايل لوكيشن، ونيجي هنا ده المكان اللي ناقص منه الملف. هناخد الملف كوبي هنا في المكان ده. احنا كده خلاص هنفتح اللعبه، هتفتح معانا على طول، مش هتجيب رساله الخطا. بس في حاجه تانية ممكن نعملها برضو، نخلي الملف دوت موجود عندنا بشكل دائم على الويندوز ما يتمسحش تاني. بناخده زي ما هو كوبي كده وبنروح على السي، ننزل تحت على كلمه ويندوز ونبحث على سيستم 32، ندخل عليها ونحط فيها ملف DLL ده برضو كوبي، وندوس كونتينيو. هيبقى موجود هنا عندنا بشكل مباشر ضمن ملفات DLL اللي ناقصه. هندخل دلوقتي على اللعبه نجرب. وزي ما انتم شايفين يا جماعه اللعبه اشتغلت بدون اي مشاكل. وبكده نكون وصلنا لنهايه فيديو النهارده، واتمنى اكون قدرت اساعدكم وتحلوا المشكله بسهوله. لو الفيديو فاتكم ما تنسوش تشاركوه مع اصحابكم عشان الكل يستفيد، وكمان ادعمونا باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد اول باول. هتلاقوا روابط المواقع والادوات اللي استخدمناها في الشرح موجوده تحت في صندوق الوصف، وكمان ما تنسوش تتابعونا على صفحه الفيسبوك لاننا بننزل عليها محتوى يومي مختلف عن اليوتيوب من اخبار تقنيه والعاب وشروحات ونصايح هتساعدكم تستفيدوا اكتر. شكرا ليكم على المتابعه، واشوفكم في فيديو جديد ومعلومه جديدة بإذن الله. كان معاكم مهاب من قناة مو إيجي TV. سلام.